السلام عليكم. البارح ملي بديت الهضرة على ال câblage وليت فكرت ايامي فيه. المهم ما عليناش، الناس مساكن كيضربوا تماره، لا بنات لا دراري. كيتلقى دري مسكين مزوج في كرا الماء والضو، البنات حتى هما هازين والديهم، هازين راسهم اللباس والماكياج وهادي شحال من حاجة. هما تيلقاو النقطة ديال الضعف ديال بنادم من تما تيشدوه، حيت بنادم قاري، كاين اللي قاري الماستر زبالة، فلوس خاسر على راسو باش يجي يخدم ب 2000 2300 درهم، 2500 درهم. الا طارت 2500 درهم زعما راكي ما كتغيبيش وعندك des primes. وتفكرت واحد خيتي مشيت شافت ال CV ديالي وهي تقول لي شنو، واش انت كتضربي على opératrice عادية ولا بغيتي غير تدخلي تحشي براسك وتشوفي شي حاجة ما احسن؟ والله ما رجعت على حساب ديك الهضرة، حيت انا من النوع اللي دمي شوية سخون وغنصدق دايرة شي فضيحة وانا نتسلت في حالاتي. قلت خليني نرقد حدا امي احسن ليا ما نمشي لوطيطه ولا عكاشة يشدوني فيها. ايه والله يدير لكم تا ولد الخير يا سيدي يا ربي. وخاص خاص خاص القانون يهضر، خاص شي نقابة تهضر على هاد الناس هادو، اقسم بالله حيت مكرفصين ديال بصح وما كاينش اللي كيهضر عليهم. دابا ندوزو للتوقيت. 3 ديال les shifts، تخدم السبت حد، ما كاينش jour férié، ما كاينش الاعياد، ما كاينش هادشي هذا، ما كاينش، ما تحلمش به نهائيا. ولا ما خدمتيش راه ما غاديش تخلص. والليل ما كاينش ال double، ولا كاين واحد 40% زايدة ولا 30%، ما كايناش هادي. والحريد الحريد بنادم تيبقى داير بحال شي واحد، والحباسه راه احسن من هذوك اللي خدامين تما، اقسم بالله العظيم الا الحباسه احسن. ولكن نتوما كتستغلوا الظروف ديال عباد الله، الناس دراوش مساكن قاريين تيبقاو يقولوا والله ما بعدا نتعاونوا. كتلقى جوج خدامين في الدار كيتعاونوا شوية على الدار، كاين اللي داير كريدي عنده دويره، كاين اللي واه حسوا شوية بالبشر، زيدوا الناس في ال salaire وخدموا بنادم، خدموا الدراري العزاره اللي هما غادي يهزوا لنا المغرب ديالنا. ماشي نتوما مخليين الدراري جالسين مساكن، كلشي تبلا، كلشي خلات على دار بوه، وما تتبغيوش تخدموهم في الزبل ديالكم. الله يعطيكم مصيبة يا ولاد. ايوا باش نكمل لكم، وزائد على هادشي كامل ما كيخدموش الدراري، كيخدموا غير البنات باش يحرثوا عليهم الدراري، حيت عارفين الدري مسكين ما غاديش يكفاه داك الثمن وما غيبغيش وحده شافه تبقى تبوبي عليه وديروا فعلو يصدق ضرب ما غادي حياته كاملة للحبس. ما تيبغيوش يخدموا الدراري نهائيا، وراه خاصكم تخدموا الدراري. ديك الخدمة ديك ال câblage ديال العزاره، خاص الدري هو اللي يخدم ب 5000 ولا 6000 درهم بحرا يقدر يتزوج ويدير واحد المستقبل ويعطي لمو شوية ويعطي للمراة شوية وشوف تشوف واش تكفاه. وانتم كتخدموا العيالات بديك 2500 درهم، 2300 درهم، ولا ما غيباش تزيدوها على ديك 300 درهم ما تكفاتش. صحابكم زعما راه شي حاجة، واقسموا بالله لي لباسه ما تكفاش في العكر والحوايج. والدينا كانوا كيزيدونا. سيروا الله ياخذ فيكم الحق يا ولد الكلاب. هذوك les responsables كاملين ديال ال câblage الله يعطي لامكم الحبس واحد واحد، يخدموا الناس نيشان وعطاوهم ال salaire ديالهم، يسيروا الله يعطيكم مصيبة والجدري وقلة الضفار يا ولاد الكلاب. تفو.